السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية للإخوة والأخوات وإلى جميع متابعين قناتنا، أسعد الله مساءكم. بعض المتابعين طلبوا مني نتكلم على الأسباب اللي كتخلي المغاربة يفضلوا العمل في الجزائر، والعامل الحرايفي شعل كيشد في الجزائر، وعلاش المغربي خلى بلادو ومشى يخدم في الجزائر. هادو 3 أسئلة طرحوهم عليا بعض المتابعين، غادي نوضحوا لكم في هذا الفيديو على الأسباب اللي كتخلي المغاربه يمشيو يخدموا في الجزائر، وفي نفس الوقت غادي يكون رد على هذوك العياشه اللي كيقولوا الجزائر هي بلاد الجوع والمغرب احسن من الجزائر، بحيث هاد العياشه عمرهم ما خرجوا من بلادهم وعمرهم ما جالوا شافوا، باقيين غير حدا ديورهم لا خدمه لا والو، ومقابلين الاعلام ديالهم يتابعوا فيه مشبعينهم تكلاخ وكذوب. نبداو اولا بالسؤال، علاش المغاربه كاينين بزاف في الجزائر وكيفضلوا يخدموا فيها احسن من بلادهم؟ المغاربه الخوت كيفضلوا العمل في الجزائر لان اليد العامله في المغرب كاينه بزاف وفيها المنافسه، وخاصه في مجال الصنايعيه، وكيخدموا في بلادهم باسعار جد منخفضه. علاش؟ لان اكثر من نصف المغاربه كيخدموا في الصنعه، لان الدوله ديالهم ما كتشجعهمش في التعليم. مهما تقرا في المغرب وتوصل لشهاده عليا وفي الاخير يلوحوك للشارع وتلقى راسك بطال. هاد الشخص اللي قرا وكمل قرايته خاصو يمشي يدبر على راسو، خاصو بالسيف عليه يتعلم صنعه باش يعيش بها. لهذا تلقاو اكثر من نصف الشعب المغربي كيخدموا في مجال الصنعه، وفي المغرب باش يخدم خاصو يتقبل المبالغ اللي ياخذها اللي هي جد ضعيفه. يعني الخوت الصنايعي في المغرب ما يقدرش يكفي المعيشه ديالو، لهذا كيفضل يمشي يخدم برا وخاصه الجزائر، لان اليد العامله في مجال الصنعه في الجزائر ناقصه شويه ومطلوبه، والحرايفي كيتخلص مزيان. هذه كملنا منها. نمشيو للسؤال الثاني، شحال كيتخلص الحرايفي في الجزائر؟ غادي نجاوبكم. مثلا اللي كيخدموا الزليج اللي هو الفايونس والدلدوسول في الجزائر كياخدوا من 100,000 لحتى ل 120,000 للمتر واحد، يعني من 50 درهم لحتى ل 60 درهم، هذه المتر واحد. ثمن هذا في المغرب عمره ما يحلم به الصنايعي. في المغرب كيخدموه ب 15 درهم للمتر واحد. لهذا قلت لكم في واحد الفيديو اللي رديت فيه على هذاك البنادم اللي كان عايش في الجزائر وياكل من خيرها وكيرجع لبلادو بقى يتكلم عن الجزائر بسوء. قلت لكم بان تخدم في الجزائر عام واحد فقط احسن من اللي تخدم في المغرب لمده 5 سنوات. هذا علاش جميع الصناعيه المغاربه كيفضلوا العمل في الجزائر، كيتخلصوا مزيان هنا. ويكذب عليكم الكاذب اللي يقول لكم مغربي راه عايش في الجزائر وباقي بلا خدمه. اتحدى اي مغربي عايش في الجزائر يبين راسه ويقول لي ما كيخدمش. كاملين خدامين وكاملين كيتخلصوا مزيان. هادو هما الاسئله اللي طرحوهم عليا بعض المتابعين وجاوبنا عليكم بكل شفافيه. نشوفوا دركا هادوك العياشه اللي كيقولوا الجزائر بلاد الجوع والمغاربه كيعيشوا في بلادهم احسن من الجزائر. مادام انا مغربي كنعيش في الجزائر هذه سنين طويله، دوك نشوفوا شكون اللي عندهم المعيشه افضل، واش المغرب ولا الجزائر، ونهضروا بصراحه وبلا كذوب. اولا الانسان الفقير اللي هو تحت الطبقه المتوسطه صعيب عليه يعيش في المغرب، خاصو يتمرمد باش يجيب ما ياكل. علاش كيتكرفص؟ لان كاين واحد الحاجه في المغرب اسمها الاستغلال. القوي ياكل الضعيف، يمشي يخدم عند شي واحد يستغلو ويبرك عليه، الا عطاه هذيك 100 درهم يخرجها منه طول عرض، وما يعاملوش معامله حسنه، يعاملوا حاشاكم بحال الحيوان. في الجزائر لا، هادشي ما كاينش. الانسان البسيط عايش عادي في بلادو، كالي شارب لابس ما خاصو حتى حاجه، وكيخدم باحترام، وما كاينش الاستغلال. ما كاش اللي يستغلوا في الجزائر. تخدم عند شي واحد يعاملك باحترام، تخدم تدي حقك ويطلب منك السماح. زيد ثاني من ناحيه المعيشه، الجزائر احسن من المغرب 100%.
المواد الغذائية رخيصة، الخضر رخيصة، الألبسة الأسعار ديالها عادية، اللوازم الكهرومنزلية أسعارها عادية، أي شخص يقدر يشريها. في المغرب لا الخوت، المواد الغذائية غالية بزاف، الخضر كلها غالية. راكم تشوفوا بعينيكم الشعب راه يخرج للشارع يبكي ليل ونهار على جال المطيشة والبطاطا والبصلة. اللوازم الكهرومنزلية الإنسان البسيط في المغرب ما يقدرش يشريها وما يقربش منها لأنها غالية بزاف، الأسعار ديالها خيالية. نزيدك العياش، التعليم في الجزائر مجاني، ولد الفقير كيقرا مع ولد الغني في مدرسة وحدة ويجلس معاه في قسم واحد بحال بحال. هادي في المغرب ما كايناش. التعليم عندكم بالفلوس، والمدرسة ديال الفقراء بوحدها والمدرسة ديال الأغنياء بوحدها، ما كيتخالطوش الفقراء مع الأغنياء في المغرب. ممنوع الفقير يقرا مع الغني في مدرسة وحدة. حتى الأسواق في المغرب ديال الفقراء بوحدهم وديال الأغنياء بوحدهم. بمعنى الكلمة المغرب فيها الطبقية، الفقير ما كيتخلطش مع الغني. حتى في الأحياء والسكنات فقراء ما كيسكنوش مع الأغنياء في حي واحد، هذه ما كايناش في المغرب الخوت. فقراء كيسكنوا بوحدهم والأغنياء كيسكنوا بوحدهم. هذه في الجزائر ما كايناش، الفقير يسكن حدا الغني بيناتهم حيط واحد. نزيدكم، السبيطارات في الجزائر العلاج مجاني لجميع المواطنين، هذه في المغرب ما كايناش وعمركم ما تشوفوها ولا تحلموا بها. كذلك الأسعار النقل في الجزائر رخيصة بزاف، الطاكسيات، الحافلات، القطارات، حتى الطيارات كلهم السعر ديالهم رخيصة. في المغرب لا، تركب في الطاكسي ريشك، الحافلة غالية، القطار غالي، الطيارة ما نهضروش عليها لأن الطيارة في المغرب كيركبوها يصحاب الأموال، الفقير ما يركبش في الطيارة غالية عليه بزاف. زيد تاني، طريق السيار لوطوروت في الجزائر تدخلها مجانا من عنابة حتى لتلمسان اللي هي مسافة أكثر من 1000 كيلومتر، تدخل تسوق فيها فابور ما تدفعش ريال واحد. في المغرب لا، إلا دخلتي اللوطوروت راك تحط زبالة ديال الفلوس، كل 50 كيلومتر أو 100 كيلومتر خصك تخلص. صبروا نزيدكم ما كملناش، فتح ودنيك مزيان العياش واسمع. كاين قانون في الجزائر كيقول من حق كل مواطن جزائري الاستفادة من السكن مجاني. يعني الجزائري يمشي يدفع ملف طالب سكن، تجي عنده لجنة تشوف الوضع ديالو ويتأكدوا بأنه ما عندهش سكن أو أرض ملكية باسمه، يعطيوه سكن فابور. وكذلك إلى طلب قطعة أرض باغي يبنيها، الدولة تعطيه أرض ملكية ويزيدوه دعم مادي يقدر ب100 مليون سنتيم اللي هي 50,000 درهم، 5 ملايين. هذه ياخدها دعم من الدولة ماشي كريدي، راني نقول لكم دعم ما يرجع والو الحكومة. قولوا لي واش في المغرب عندكم هاد الشي يا العياشة؟ من المستحيل باش تحلموا يديروا لكم هاد الشي في بلادكم. في المغرب الدار ديالك وبالاوراق والملكيه، ويجي المخزن عندك يريبها لك ويقول لك هذا قرار ملكي وتسد فمك ما تنطقش بحرف واحد. ايوا شفتي الفرقه العياش اللي كتقول الجزائر بلاد البترول وشعبها قاتلوا الجوع؟ هاني وضحت لك شنو كيستفاد الجزائري من اموال خيرات بلادو. وانت يا العياش ممكن تقول لي اش استفادوا المغاربه من خيرات الفوسفات والذهب والنقره وجوج بحور والسياحه؟ الاموال ديال هادشي واش صحكم منهم المغاربه؟ ما صحكم والو، وما عندكمش الحق حتى باش تطرحوا السؤال على الدوله ديالكم وتقولوا لهم فين هي اموال خيرات البلاد. قسما بالرب تذكرها في الشارع وتقول لهم الاموال الخيرات البلاد فين هي يغبروك. ما صحكم والو من خيرات بلادكم، صحكم غير المطيشه الخامجه وليتو كتشريوها ب10 دراهم، وهذيك البطاطا المسوسه الكارمه حتى هي كتشريوها ب10 دراهم، والبطاله اللي ولات العدد ديالها
تتزايد أكثر وأكثر، وصحتكم الزروطة كتاكلوا فيها ليل ونهار. واللي يهدر ويتكلم على أموال ثروات البلاد فين هي، يخرجوا ليه مباشرة يشبعوه زرواطة ويشبعوه ركل. ايوا شكون اللي قاتلوا الجوع، المغرب ولا الجزائر؟ نسيت كذلك حاجة أخرى، أجي نسمعك العياش. الشباب البطال في الجزائر الدولة ديالو كيعطيوه منحة شهرية اللي هي منحة الشوماج، تقدر ب1,500,000 اللي هي 800 درهم، جالس في دارو ويخلصها كل شهر. والطلبة الجامعيين حتى هما كيتخلصوا كل شهر، الدولة كتعطيهم واحد المنحة اسمها لابورس، والأكل في الجامعة مجاني، والإقامة حتى هي مجانية، والنقل اللي كيوصلهم من الإقامة فين ينعسوا إلى الجامعة حتى هو مجاني. واش في المغرب عندكم هاد الشيء؟ مستحيل. في المغرب الطالب كيقرا بفلوسو وكينعس بفلوسو وكياكل بفلوسو، يعني المغربي الفقير مستحيل يقدر يقرا في الجامعة أو يقرا في شي ثانوية أو يقرا حتى في الابتدائي، لأن كل شيء كيتخلص بالفلوس. وبلا ما نزيدكم على الغاز، في الجزائر السكان عندهم الروبيني ديال الغاز في ديورهم، وكيدفعوا الفاتورة واحد المبلغ رمزي، تقدر تقول الغاز فابور. كل 3 أشهر كيدفع المواطن الجزائري الفاتورة فيها 500 دينار اللي هي 25 درهم فقط، هادي يخلصها كل 3 أشهر. والضوء حتى هو كيخلصوا الفاتورة كل 3 أشهر، والماء حتى هو كيخلصوه كل 3 أشهر وبأسعار جد رخيصة. أيوا يا العياش، ممكن تقول لي شحال كتخلصوا في الشهر الماء والضوء؟ ايوا صور لينا الفاتورة ديالك. أما هذاك الغاز ما نهضروش عليه، راكم واحلين فيه. إذا يا العياش قول لي فاش المغرب أحسن من الجزائر، اعطينا غير حاجة وحدة فقط تبين لنا بأنكم كتعيشوا أفضل من الجزائر. والله ما كاين، ومن العيب والعار باش تقارنوا ريسانكم بالجزائر. في أي مجال الجزائر هاربة عليكم، وهادي راني كنشوفها بعينيا. أنا ما كنسمعش الأخبار وديك الهضرة الخاوية، أنا كنشوف بعينيا على أرض الواقع، نعرف المغرب ونعرف الجزائر. ما تجيش انت تضحك عليا ولا يجي شي واحد اخر يبرزط ليا راسي. وهذيك الهضره ديالكم الخاويه اللي كتقولوها في المواقع التواصل الاجتماعي كلها مجرد تفاهه، والاعلام ديالكم ضحك عليكم بزاف، مشبعينكم غير تهريج، عمرهم ما كيعطيكم الحقيقه، لان عارفين رسالهم بان النظام ديالهم طاحن المغرب بمعنى الكلمه. وحتى نتوما العياشه عارفين هاد الشيء، لانكم كتعيشوا هاد الوضع. ما تبقاوش تكذبوا على الناس في المواقع. ربما يكفيكم هذا، وعطيتكم غير القليل على الجزائر. بزاف حوايج ما هضرتش عليهم لسبب ما بغيتش نطول في الفيديو بزاف، وفي الايام القادمه نزيد ندير لكم مقارنات اخرى باش تعرفوا مزيان بانكم كتعيشوا في زريبه، وما تزيدوش تقولوا بلادكم هي احسن بلد في العالم، يا المضحوك عليكم. هذا هو الفيديو ديال اليوم الخوت، تحياتي للجميع، ولقاؤنا في موعد آخر إن شاء الله. السلام عليكم.